اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى ورفع وخفض وأعز وأذل وأعطى ومنع ورفع ووضع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار وكور النهار على الليل وكور الليل على النهار، يا من هدى من الضلالة وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار، يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا، نحن البؤساء الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبهم، نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل، وندعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وذل لك جسده ورغم لك أنفه، إلهنا إلهنا لبيك وسعديك، والخير كله في يديك والشر ليس إليك، نحن بك وإليك تباركت وتعاليت، إلهنا إلهنا ذكرك قوت القلوب وقرة العيون وسرور النفوس وروح الحياة وحياة الروح، تبارك الذي من خشيته تتجافى عن المضاجع الجنوب، وبرجاء رحمته تتنفس عن نفوس الخائفين الكروب، إلهنا إلهنا ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ما طابت الدنيا ما طابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك، يا حبيب التائبين، يا سرور العابدين، يا قرة أعين العارفين، يا أنيس المنفردين، يا حرز اللاجئين، إلهنا إلهنا كل فرح بغيرك زائل، كل فرح بغيرك زائل، وكل شغل بسواك باطل، إلهنا إلهنا
قبلت الوفاء من السحرة حين ذكروك مرة وسجدوا لك سجدة، ونحن لم نزل مقرين بربوبيتك معترفين بوحدانيتك. ما سجدنا قط إلا بين يديك، ما سجدنا قط إلا بين يديك، ولا رفعنا حوائجنا إلا إليك. ببابك أنخنا ولمعروفك تعرضنا، وبكرمك تعلقنا، وبتقصيرنا اعترفنا، وأنت أكرم مسؤول وأعظم مأمول. إلهنا قد انشغلنا بك، إلهنا قد انشغلنا بك، قد انشغلنا بحبك، قد انشغلنا بذكرك عن طلب مسألتنا. فيا إلهنا يا إلهنا يا من أنت أعلم بنا من أنفسنا وأعلم بسؤلنا منا، اللهم أعطنا سؤلنا، اللهم أعطنا سؤلنا، اللهم أعطنا سؤلنا وفوق سؤلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا نسألك في هذه الليلة المباركة، في هذه الليلة الطيبة، في هذه الليلة المرجوة، في مكان محبب إليك وليلة محببة إليك، بقلوب منكسرة وبأعين دامعة. اللهم وقفنا بين يديك رجالا ونساء، شيبا وشبانا، كبارا وصغارا، قد أجمعنا على سؤلك سؤالا واحدا ورجاء واحدا ودعاء واحدا. يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اللهم باعد بيننا وبين نارك، باعد بيننا وبين نارك، باعد بيننا وبين نارك كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اجعل بيننا وبين نارك أمدا بعيدا، أمدا بعيدا. اللهم حرمنا على النار، حرمنا على النار. نعوذ بك اللهم من نار لها 70,000 زمام، مع كل زمام